مباشرة من وسط البليدة. شوف سكتي. بعد النداءات المتكررة لسونلغاز طحاحنا، الو سونلغاز طحاحنا، كي هما كي المدير تاعهم كاع طحاحنا حنا كاع. علاش طحاحنا؟ parce que غير كيما ضربت هذه ضربت طفلة صغيرة وما كانش اللي جا يسقم، ما كانش. دوكا راهي شعلت، دوكا راهي شعلت، دوكا راهي شعلت l'électricité. هذو خيوط، هذو خيوطات الضغط العالي. هذا خيط اسلاك الضغط العالي. هذوك ضربت، وهذه ضربت تمام ثلاثة، شعلت من ثلاثة، عيطوا لهم ما كانش اللي يجي كيف كيف. عباك وين تيجي وطحنا هذو تاع سونلغاز، روحوا تشكوا بينا، روحوا انتم تحبوا تاع الشكايات انتم. هذو طحاحنا هذو وين تيجيو كي يموت شي واحد يجيو يحضروا الدفينه تاعو ولا يجيو يديروا تحقيق باش يجيو من الاول. لا لا، عندها 4 شهور من اللي عيطت لهم، انا عيطت لهم. en plus درنا منشورات في la page تاعي، ما كانش اللي يجي، ما كانش اللي يجي، ما كانش. دوكا لهبه كاع. عم دوكا جاو الحماية، هذا وين جاو الحماية. انا في وسط البليده ماش عارف كاع شكون اللي قاس ولا شكون ما قاسوش، parce que هذو خيوطه ضغط العالي 5000 فولت وطلع. طحاحنا هذو. طافية l'électricité، طافية. Bon، حبيت نوجه رسالة للطحاحنا، المسؤول سونلغاز الطحان اللي قابض باب الجزائر ودارجي باستوت، انت طحان ورخيص، وكيش ما يصرى حاجة اقسم برب العزة غتخلصها غالية، والله غيخلصها غالية. Parce que حنا كنا عيطوا لكم ارواحوا شوفوا قبل ما تصرى كارثة، ما كانش اللي يجي، ثم تحوسوا حتى الناس تموت باش تجيو كطحاحنا باش تقطعوا l'électricité وكذا منا. ما كانش يخدم ما كانش يخدم خدمته مليح في البلاد هذه. هذه بعد ما كنت يخدم خدمته كي يموتوا كي يكون فيها ضحايا بزاف، كي يكونوا فيها ضحايا باش يجيو يتصوروا وانا نخدموا. هذا المدير تاع سونلغاز تاع بليده دوكا ما شاف هذاك سمع فيا، بصح كي انت كي صحابك كاع طحاحنا نتوما كاع، وروح تشكي، روح تشكي. راكم تشوفوا كيف الخيوطه هذا، هذاك الخيط هذا، راك هذا الخيط شاعل هذا عنده واحد 4 شهور ضرب طفله، دخلها الكوما. كي دخلها الكوما ديتها انا للسبيطار، دخلت غيبوبة، فهمت كيفاش خو؟ كي دخلت غيبوبة بعثنا سونلغاز، درت منشورات تاع ما كانش اللي يجي. بعد اصبر، لازم ننشر لهم باش يشوفوا. اختي هذا الخيط لو شاعل هذاك الخيط لو شاعل هذاك 5000 فولت، فاهم؟ غير كيما ضرب طفله دخلها ال coma. OK، بعثنا سونلغاز طحاحنا هذو، بعثنا لهم لا حياة لمن تنادي. عباكم تيجيو سونلغاز هذو يجيو يجروا وين كي يكون ال secours تاعهم هنايا ولا كيموت واحد. اما باش تعيط لهم انت مواطن عادي تعيط لهم لا لا، وكان عرفتوا دوكا وين تيجيو ليها، يجيو تكون كاين تبهدايل باش يجيو. كيما راكم تشوفوا دركا ضربت l'électricité شعلت الدعوة ومشكلة. شو هذا؟ لا ضربت l'électricité. شوف او تخال l'électricité، شو هذا الخيط كيف هابط؟ شو لو شاعل هذا الخيط هذاك؟ هذاك شو الخيط هذاك لو شاعل او هابط لتحت كاع. شو لو شاعل لتحت كاع، ها او شاعل هنا بدا يشعل منها parce que الخيط هذا. عيطنا سونلغاز قلنا لهم روحوا طلعوه، روحوا طلعوه، ما كانش اللي يجي. ها يجي تاعنا وبنيكا يعني هم يحبوا هيك. لا ما يضربوش بالماء قبل ما يجي. راني عارف دوكا لازم يحبسوا l'électricité عليه، لازم يحبسوا والله العظيم. وتصرى حاجة اقسم بالله غتخلصوها واحد واحد يا سونلغاز، parce que ما كنتش تخدموا خدمتكم مليح نتوما، ماشي غير البلاصة هذه في كاع. ومن بعد كي سلامات ان شاء الله خو، غنبداو les pompiers. هذا الخيط هذا باش نجم نهضر، هذا خيط الضغط العالي، فاهم خويا؟ هذا لازم الضغط العالي لازم يكون مرتفع، لازم يكون بلاصة مرتفعة. شوف كيف راه، شوف خويا، شوف كيف طايح. شوف هذا الخيط هذا، هذا الخيط هذا، هذا خيط لازم يكون طالع. لا لا. مانيش عارف الله مليان. هذا الخيط هذا لما ابوه يجي طالع شوف سونلغاز شوف كان رايح. شوف خويا او هابط هكا ومن بعد يهبط. كي كان هابط الله مليح. شو هذا ما فيه؟ ان شاء الله سلامات خويا ان شاء الله. دوك هادو مساكن حماية راهم جاو بصح مانيش معليش صح l'essentiel جاو. الطفل كان حرق يدو. هادي ماشي غير الطفل، الطفلة اللي قرب ماتت هنايا كيف. شوف شوف يا سونلغاز يا مدير سونلغاز ولا مانيش عارف شكون سونلغاز كش ما يصرى حاجة. بما انك انت المسؤول على اي حاجة تصرى في بليده راح تخلصها ان شاء الله. parce que بعثت لكم وديت منشورات على الخيط هذا كي قرب ماتت الطفلة ما كاش لي شاف. لا غالب انتم تحبوا الفضائح، انتم تحبوا الفضائح وتحبوا الموتى. انتم باش تنوضوا تخرجوا من الكراسة تاعكم لازم يكون فيها ميت يا نفضحوكم في فيسبوك. هاكا تحبوا انتم خلاص حنا خدمتنا الفيسبوك ما تخافش وروحوا تشكيو parce que انتم معروفين بالشكايه.